السلام عليكم، كي راكم خوتي؟ صافا شويه الحمد لله يا ربي. عندي شحال ما درتش لي فلوق، مريتها على بالي بلي مريتها، بصح اليوم ربي ان شاء الله رايحين لواحد البلاصه انا وجماعه صحابي سموها لا سويس لايت. لا سويس لايت دوك يجوا صحابي وراهم نوريكم تجربه اليوم. واش يا رفقاء السوق؟ راك من دم ولا منا؟ فوالا واسك شويه السلام عليكم. من القرى والارياف. فوالا راه ناظر وقف الطار. وين رانا؟ في القلعة. قلعة هذه هي القلعة يا جماعة، هاي الكنيسة هنا. هذه كيما اللي في باري، باري لايت. وراه البطولة اللي طالعة هنايا بنلعبها البطولة اللي كما نقول. من الأذى أو نوض الفيسبا أو يكسيري أو الهاج. شا كدير؟ هذيك شغل تحس راك في ألميريا هكا واحد شوية. هي سيفرية الحية مليحة، مور كي نقطعو منها بصح لكن فاني شوية شابة. احنا جينا زوالية ما عندناش دراهم برك. هما اللي في الأوروب شو تسيبهم لاباس بيهم، مستوى المعيشي المتطور. حنا البطاطا حاصلين فيها هنا، شي كاع الخيرات اللي في البلاد. البطاطا تروح تشوفها تجيبها 25,000 كيلو. لا مانيش عارف، هي كاينة. لا غالب بلادنا شغل عندنا سياسة التجويع. نجيو ياك تبقى دايما تخمم في البطاطا والزيت والسكر وتخمم بقى تروح تهاجر تقطع منا. هذا مكان أبرصا في أوروبا على بالك تولي تحوس غير كيفات هما ثما اللي عندهم في أوروبا. ولا سيبون شبعوا من الحياة هذي، حابين غير هكا شغل يجوا للجزائر. حابين يعيشوا كيما حنا هكا الميزيريين رانا عايشين هنا. هيا رواتشو نوريكم شوية لا البور كي داير. ميكروناش بابورات الصغار هذو. مابغاش بلادي عندهم قريب على الباب. واش خايفين؟ ما عنديش الفيديو. والله ما كانت.
واه يا درا قلت لكم باللي ورانا وين قلت لك ميدو؟ لا لا ماشي طونغا، الميريا لا سويس لايت، هذه هي لا سويس لايت. فوالا كيما شفتوا هذه رانا في الجزائر، ما تلعبها ليش كاع منا ولا من هي. لا ميدو. فوالا مناظر الخباجة الماريكان وخلاص. هذه خسرتها الطوموبيل هذه. هذه هي لا سويس لايت، رانا وصلنا. دوك نروحو واش نديرو؟ نفطرو وبعد يرحم ربي. بسم الله يا جماعة، جاب لنا الشاورما الله يبارك. خمسة عامين باينة بلي خمسة عليك. أروى بيدو يدخل عايش يا بتعرفني نكت لك. هلالي فكراك لك مطلعها. نلعب في روحنا كذا. وانت كيصوركم فلاش. صاي غدوة ان شاء الله، غدوة ان شاء الله نروح. يمك تزرع توكل دير كيما هاي يا شبي بارك تقول صاحبنا احنا كملنا وانت نزلت تصور. والدي انا مازال جيعان. ذاك راجل حبسها. او جماعة سي بون فطرنا ورانا داخلين من غابة الامازون. هاي نية كيفاش دايرة. هي مخيفة شوية هي لهنا. مش خايفة مش خايف. هذه جاي ضمانتك. والله الله راح يبول على روحه يا جماعة. راه شادها. تخافش كاع رانا خايفين. قدمت انا يا خويا ما نخافش. مش خايف قول. مش خايف هو. كاين الاسد هنا. قطة قبيلة ياك. اي جماعة ماكش ماركين باللي تراب كحل هنا. اكحل هي تنظف النادي. اجمل مصر هنايا التراب اكحل ديريكت. هذه هي بلاك فورست الغابة السوداء. كانت اورنج من هي ومن بدات تكحل. قرنا في كاش فيلم. هذه الغابة الله يبارك. هنايا كعرف من الظلام عليك صاي يخرجوا الأسود والديناصورات. اوه حيوان مفترس. هذا ماشي أسد، بل لي أسد والله أعلم. بقرة. إنه قطيع البقر.
إنها بقرة تنظر إلي. إنهم يظنون أنني سأفترسهم. إنه جاموس قاتل. ما الذي تريده أيها الجاموس؟ هل تخرجها لي أيها الخواف؟ هيا أخرجها لي طاي طاي. أنا كاين كاع الحيوانات مفترسة أبار الديناصور ما كان. هو يصور في راهو. ما تخاف منه فرجي ما يقدر. نرجع على ما هو تراك. تفضل. ولا فيديو. هذه والله راح تكلفها. هاي لفها. الله يبارك. هذه كانوا يستعملوها وقت فرعون وموسى. كانوا يقيسوها كيما هكا وترجع لفها. خرج جديد. هو نمشيو نطلعوا الهيوف كاين. الأعشاب الخضراء. شايفهم؟ انت نشوفوا هذه الحاجة خضراء. جماعة اني شفتوا هذا السهل اخضر. شاف شتاهو بصل وقيله هذا شاف. شو ولا هذا؟ القمح. قمح جبلي. هو هذا ماشي قمح هذا. هذا قمح. وتخاف مولا هذوك يخرج لينا. مولا زرع. الفيلم تاع الاخر تاع الجنية كحلاء. كلش كحل هنايا ما تفهم والو. كما شفتوا يا جماعة هذه هي الغابة ما شاء الله. الغابة تاع طونغا يسموها هذه. جاية في الطرف القالة ولاية الطرف. والله لا بلادنا شابة قسما بالله. انايا في حياتي جا مشت غابة كيما هذه. نقية فيها هو نقي بلاصة ما شاء الله كاع فيه. خاص فيها الحيوانات المفترسة اللي ما كاش. جا فيها الاسد هكا تجي لومبيونس زعما يلاقي لك اسد منا تخرج له من ما ديروه الا تلاقي له مور شجره يقول له اصبر لا ما كنتش موجود راهي ومش عقليه تاع تخرجها لي بلا ما نكون عارف. المهم راكم شفتوا كيف دايره الحاله هنا ما شاء الله. الله يبارك. ولو كيجي التنين من الفوق. من زاك زاك نرجع هاك والله كيما نحكي معاك ارجع. خرجنا هنا في الريف تاع نخرجوا هاك نحكموا الطريق ونكملوا معاه. راه عندهم معنا بقرة نشوفوها. رحنا في بلاصة خاطئة.
رانا هنايا مع البقرات، الناس يديروا في السبور. بقرة ضاحكة مافاش كيري. وي المهم شوف بطا في الموجة، عطينا بطا في الموجة. لا صح. المهم الطبيعة خلابة وشي. مصباح انتي تاكلي في الشاورما وبعد جيتي عندنا. في سوق الصباح. انا ما نلاقي سوميدو على انا الجنب نلعب جارديان. جماعة رانا رفدنا صوالة هنا ورانا مقلين. صايك رايح؟ سيبو دوك المهم يا جماعة سيبو ضربنا فيها قاعدة خفيفة. واش رايك في الرحلة اليوم؟ هايله. شا خصها؟ شي خصها؟ قصتها ليموناد. خاصها قال لك ليموناد قال جوج ما تجيبناش معنا. والمهم درنا جولة شابة، هذه هي لا سويس تاع لايت تاع الجزائر. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم الرحلة تاعنا تاع اليوم. عندنا شحال ما درناش لي فلوق، بس المرة هذه نسيت نديكم حاجة كان نديكم تحوسوا معنا. والمرة الجاية نروحوا لا سويس تاع الصح. خلينا من المرة الجاية قال لك نروحوا لسكيتا، سكيتا دابا نمليها. المهم هذه هي رحلة تاعنا تاع اليوم، تهلاو في رواحكم ومرة جاية نتلاقاو. المهم